السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جايب لكم هاي السكين استعرضها لكم من شركة فيكترونكس. السكين عجبتني صراحة لأن الخشب، ومثل ما عارفين انتو شركة فيكترونكس أغلب سكاكينها ماسكات مالها بلاستيك وألمنيوم. فهاي السكين هي الرينجر وود 55. هذا اسمها رقم، وهذا الباركود إذا حد يبغى يدور بطريقة الباركود. نقول بسم الله، نستعرض وياكم السكين. نستعرضها من برا مني، طبعا معروف هذا. فتح الغراش، الفلين مال الغراش، وهذا المخرز الجلود وقطع الجلود. معروف هذا الفتح العلب. وهذا بعد فتح العلب النوع الثاني اللي عشان تقص بالعلب، وفيها منشار والله كبير يعني. وفيها طبعا آخر شيء طبعا الأهم عندي أنا السكين بشحم المصنع أو زيت المصنع بعد يعني. طبعا الأمان مال السكين الفص هذا، حجمها حلو، مسوي له يعني تشول حق الإصبع وتقصبها، حتى مسكتها حلوة يعني. نجرب ورق حد، نجرب الحد في الورق. بسم الله. طبعا هذا حد المصنع. إذا قلنا حد المصنع نسوي شوي بالجلد، نجرب الحين مرة ثانية. ما شاء الله استويت بيرفكت، ممتاز. بس سويته على الجلد رد السن أحسن من قبل يعني. وهذه السكين نستعرضها وياكم إن شاء الله عجبتكم. سعرها والله ما أذكر سعرها كم، لكن أتوقع قريب 400 500 درهم، حدود هالسعر يعني. ما أتذكر سعرها بالضبط يعني. إذا حد يبغى يعرف سعرها بالضبط يراسلني إن شاء الله وبخبره. هي موجودة على أمازون، موجودة أعتقد على نون عند الوكيل مصطفوي. يدش على نون
صفحة مصطفى ويستور الوكيل في الإمارات، موجود أعتقد عنده، فممكن يعني تحصلها يعني. فيكترونكس صراحة هاي من السكاكين اللي أنا أحب طبعا السكاكين اللي عندي كلها أحبها، لكن في بعض السكاكين منهن يوم أمسكها في إيدي أحس بسعادة يعني، وهاي وحدة منهن. واحدة من السكاكين اللي أمسكها في إيدي أحس فيها بسعادة. بتقول لي ليش؟ بقول لك ما أدري، بس فيه. فهذا كله يعني، وهي من السكاكين الحلوة صراحة. والسموحة منكم من قبل ما هاك أختم بس أوريك كيف تسكر. تضغط خلاص. والسموحة منكم من غلطنا في شيء أو قلنا شيء، وأتمنى منكم الدعم وبس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسموحة منكم.